كي نقولوا كتلة عضلية رانا نحكيو على التستوستيرون، كي نقولوا قوة عضلية رانا نحكيو على التستوستيرون، كي نقولوا énergie، motivation كذا رانا نحكيو على التستوستيرون والى اخره. خاطر هذه لازمها فيديو وحده. رانا اش تحب انت؟ motivation، شعر في وجهك، صوتك، performance في الصاله، performance sexuelle، اش تحب؟ كل شيء راهو عنده علاقة بالتستوستيرون. donc نجم نقولوا انه هرمون التستوستيرون هو ال boss، هو ال king، هو اللي يؤمر ويسير فيها الدنيا الكل. وكان خممت انك تتلهى بالهرمون هذايا وانك تطلعه راك باش تتحول ل super saiyan، راك تولي سوبرمان. donc كان تحب تولي super saiyan كيما جوكو ولا تولي سوبرمان، تبع معايا الفيديو الاخر. اليوم باش نعطيك ال secrets واهم الحكايات اللي خلتني نحول التستوستيرون نتاعي من 300 نانوغرام ل 700 نانوغرام في zone 3 4 شهور، واللي وقتها كي حللت فت ال max نتاع عمري، فت ال max naturel نتاع عمري. كيما ثم حكايات تطلع التستوستيرون وتعاونك تبوستيه، ثم حكايات تطيحوا وتدمروا اصلا. هذا الموضوع نتاعنا اللي باش نحكيو فيه اليوم. اليوم باش نكوفري ال base، ان شاء الله فيديوهات اخرى نحكيو على الديتايات، اما اليوم باش نحكي لك على ال base اللي كان كوفريت لي 3 points ذوما، راك ما تخافش باش يكون عندك healthy testosterone levels. الباقي كله زيادات، كله حكايات ممكن تنقص ممكن تزيد، الله اعلم. اما شنو هذوما الثلاثة هما ال base. number 1 وبدون اي منازع وبدون اي نقاش هو ال diet نتاعك. ال diet كيما ينجم ي skyrocket التستوستيرون نتاعك، كيما ينجم يطلعوا على الاخر، كيما ينجم يدمروا. ça dépend انت وشنو تاكل وشنو ال diet نتاعك مناش متكون. كانك تاكل في السكر، هكا الحكاية اللي تاخذها من السوبرات، هاو كيك هاو برانس هاو ندرا شنو. كانك تاخذ في fast food، حكايات فيهم زيت، كالزيت الخايب، مش زيت زيتونه خاطر healthy، ماكله مزيته، ماكله تبدا مش نظيفة، راك قاعد تدمر في التستوستيرون نتاعك. fast food سواء مالح ولا حلو ولا حار راهو cheat، راهو cheat meal. كواحد انسان healthy يحب يحسن l'hygiène de vie نتاعو ولا هي بالتستوستيرون نتاعو، راهو cheat meal. هذاك ما نعملوش ديما، ما نعملوش كل نهار، ما نعيشوش على ماكله الشارع وما نعيشوش على السكر. السكر اخطر انه عنده effet على التستوستيرون، راهو عنده effet على بدنك الكل ومخك زاد. في بالي ثم برشا عباد مدمنة على السكر، اما عندك حكاية اخرى تنجم تعوض بها حلوة كيما العسل كيما الدقله كيما الخضرة والغلة en général، الحكايات الحلوة. انا بشوية بشوية صبر روحك وحاول فرسي روحك، اما بالحق لازمك تنحيه. ولا شنو تنجم تخلي نهار في الجمعة تفزد فيه، ما عندكش حتى مشكل. donc عايش خويا كان diet نتاعك فيه سكر وفيه برشا fast food، رد بالك ورد بالك ورد بالك اخرى. diet نتاعك معناها اللي تاكله في الاغلبية، نحكي لك cheat meal هذاك مرة في الجمعة ولا مرة في الجمعتين يتعدى، اما اللي تاكل فيه كل نهار لازم يكون نظيف، لازم يكون فيه healthy fats، بروتين صحي، لازم يكون فيه carb، لازم يكون varié en général، فيه fibres وفيه كل شيء، ولازم يكون نظيف، لا سكر لا قليان لا حكايات باهي، حكايات نظيفة. وكالحكايات المستحضره ماذا بك تبعد عليهم، شوف ماكله طبيعية، ماكله réelle. الوحش الثاني اللي قاعد يدمر لك في التستوستيرون نتاعك اللي هو النوم نتاعك. الجماعة اللي ماشي بالها بروحها باتمان، تصل 4 متاع الصباح وترقد ساعتين ولا 3 كهو، راك قاعد تدمر في الصحة نتاعك وفي التستوستيرون نتاعك وفي بدنك en général، راهو ماهيش واقفة كان على les hormones. السبب اللي ما عندكش motivation واللي ما تنجمش تركز واللي عندك خمول ديما بارك ديما كذا، راهو ينجم يكون من النوم نتاعك وينجم pourcentage كبير. donc عاش خويا ارقد على روحك، مش لازم تنقذها المدينة، صدقني صحتك اهم. ماذا بيك تركز على ال qualité وال quantité الزوز، ماذا بيك ترقد بين 7 و9 سوايع نوم في بيت ظلمه وانت مرتاح، position مرتاحة، باش تاخذ احسن qualité possible وب quantité باهيه، ترقد معناها durée طويلة. علاش النوم مهم؟ خاطر التستوستيرون نتاعك تصير له production نتاعو وانت راقد tout simplement. ثالث وحش قاعد يدمر لك في التستوستيرون نتاعك اللي هو style de vie نتاعك وال activité en général. est-ce que قاعد تتحرك ولا؟ est-ce que قاعد تاخذ risque ولا؟ est-ce que قاعد تحط في بدنك في des positions فيهم هكا stress فيهم risque؟ مش نحكي stress، نحكي مثلا تمشي للصاله، تمشي للبحر مع اصحابك، تخرج تجري، تتحرك كذا. donc ماذا بيك تعمل اي نوع نتاع sport، ومن المستحسن نحكيو côté تستوستيرون لازم sport فيه risque وفيه tension كبيرة. ناخذ sport مثلا كيما sport de combat، اي نوع نتاع sport de combat باش تحط في situation باش تعارك مع شكون، راهو باش يطلع الادرينالين والدوبامين والتستوستيرون وتحب عليه انت الكل. باه ناخذ sport اخر bodybuilding، gym، راهو الجيم طلع برشا تستوستيرون، خاصة كي تهز حاجة رزينه، bench، squat، deadlift، تحطهم رزان، هذوما يطلعوا بالباهي بالباهي تستوستيرون، خاطر بدنك الكل يبدا في stress، tension كبيرة، حط ميزان، تعمل répétition بركة، PR كذا. donc ما لازمكش تهرب منها، راهو في حياتك كراجل لازم يكون عندك ال minimum تاع القوة وال minimum تاع القدرة الجسدية والعضليه واللي تحب عليه انت الكل. ما قلتلكش انا كل نهار، تنجم تعمل حتى séance زوز في الجمعة، تنجم تمشي، تنجم تجري، المفيد تتحرك. تنجم تكون تاع كيف، تنجم تمشي تكور مع الاولاد، هاني compétition، compétition مهمة على الاخر البناء نتاع التستوستيرون نتاعك. تنجم تمشي تعوم مع اصحابك، تنجم تمشي اي حكايه. ثم برشا حكايات اخرى قاعدة تطيح لك في التستوستيرون نتاعك. اما شنو ذوما الثلاثة العرس، ذوما الثلاثة اللي بالحق قاعدين يدمروا في التستوستيرون نتاعك؟ donc كان ثم اي détail تنجموا تخليوا لي في ال comments، نحكي عليه في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. Peace.